المهم ما بقى لنا والو، اللي بقى لنا هو cassage، غنكاشيوها وصافي وغادي نصوغوها ان شاء الله. ها هي دابا اللي غادي نعملو هو هادي صافي، غادي نجيو فيها عشي ريتوشات، غادي نحكوهم مع filler ديال سبراي، ما حتاش ما كيتحكش ان شاء الله، filler spécial. ايوا صافي، اللي بقى لنا هو pare-chocs، دابا غادي نخدم فيهم، وغدا ان شاء الله غادي يكون بريباريتها كاملة ونصبغها ان شاء الله. غدا بزاف بزاف غادي نبدا نصبغها مع ديك 11 ان شاء الله. cassage يعني من الصباح قول واحد 2 ساعات د المكانة ديال ال cassage باش تكاشى، ونص ساعة د الماكلة. ايوا على بركة الله. اذا تبارك الله عليكم، خليكم معايا هانتوما عاد تشوفوا ملي نكون كنصبغ هاد السيارة ان شاء الله.